أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم आयत नंबर 221 वयस्अलूनक अनिल महीद वयस्अलूनक अनिल महीद वयस्अलूनक अनिल महीद क़ुल हुवा अज़न फ़अतज़िलुन निसा क़ुल हुवा अज़न फ़अतज़िलुन निसा क़ुल हुवा अज़न फ़अतज़िलुन निसा फ़िल महीद वला तक़रबूहुन्न في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين